يا ربي ليس لنا سواك، فارحم عيونا بالدمع فاضت لن يجفف دموعها سواك، وأسعد قلوبا بالحزن ضاقت فلن يسعدها سواك، واهد قلوبا من كثرة الذنب ماتت لا يحييها بالهدى والإيمان سواك. يا رب سامحنا، يا رب سامحنا، يا رب سامحنا واغفر لنا ولا تؤاخذنا بما قصرنا، اللهم لا تؤاخذنا بما قصرنا، اللهم لا تؤاخذنا بما قصرنا، ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا ذكرناك حق ذكرك. أنا العاصي الذي أمهلته، أنا الصغير الذي كبرته، أنا الجائع الذي أطعمته، أنا الظمآن الذي سقيته، أنا المذنب الذي سترته، أنا الذليل الذي أكرمته، أنا الضعيف الذي قويته، أنا الذي بارزك بالمعاصي وسترته، أنا الذي لم أستحي من كرمك حين عصيتك، أنا الذي غرني إمهالك وسترك، أنا الذي سأدخل قبري وحدي، أنا الذي سأسأل وحدي، أنا الذي سأعبر الصراط وحدي، أنا الذي سأقف بين يديك وحدي، أنا الذي سأحاسب وحدي، أنا الذي ضاقت علي الأرض بما رحبت وضاقت علي نفسي ولم أجد غيرك، أنا الضعيف الذي خلقته بيديك وربيته بنعمك وأمهلته بعفوك. يا رب هل إن تبت إليك الآن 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 وندمت الآن الآن على ما فعلت فهل تقبلنا؟ هل تغفر لنا؟ هل تقبلنا؟ هل تغفر لنا؟ فاللهم إنا نتوب إليك فاقبل توبتنا واغفر زلتنا واغسل حوبتنا واسلل سخيمة قلوبنا